السلام عليكم، حياكم الله. اليوم في الحلقة الثالثة من مايك المدرج، معاكم اخوكم عبد العزيز السعدي. اليوم اخذت المايك من اخوي عثمان، وان شاء الله راح يكون متواجد معاي في الحلقة الثالثة. حلقة ان شاء الله راح تكون جدا مميزة، راح تكون في سيلين، غير طبعا عن الاماكن الثانية اللي صارت في الدوحة. حياكم معنا يا جماعة. مبدئيا كلكم منورين. والله سؤال سهل. سؤال واحد. شو مروق على شرب، مروق على شرب شاي. تعال دام قاعد تشرب شاي. شوف ابو شو المسكه. من كان هداف كاس اسيا في 2019؟ معز اتوقع. يستاهل شال. اكرم عفيف. من سجله؟ هو اكرم عفيف. اكرم عفيف؟ لا. شيل استكانتين شاي بعد. معز نزل لنا 3 اكواب قهوة هني، يستاهل. من هاي؟ وصل حق علوي. تستعان بصديق؟ المعز. اكرم عفيف. يستاهل، حطه شال، والله تستاهل شال. معز علي. يستاهل بطل. برجر، واحد برجر يستاهل. هاي كاتب كل الاحرف. مو مشكلة، هاي الحروف اللعيبة. انت دقيقة، انت قلت بتاكل اللعيبة هاي، شلون بتاكل اللعيبة؟ من توقع ياخذ كاس اسيا؟ قول قطر. قطر، سلامي عليك. باذن الله النهائي. منتخبين ايه في مجموعة قطر؟ ايران، الامارات. كورتك اللي اعطيناك اياها تنسحب. ها؟ رجع السمبوسه ورجع الكورة. قطر انت بس قول. لا. قطر. الله. الله. ان شاء الله النهائي ان شاء الله. شلون عرفت؟ قولي شلون عرفت؟ اذا قلت لي شلون عرفت بعطيك الكورة. عشان ابوي قال لي. انديا. الله الله عليك. ان شاء الله قطر. اخوي. ايوه يلا تعال، دامك قاعد تسولف تعال لي، تعال وين رايح؟ تعال. نص النهائي شيء. okay، البرتغال، اسبانيا. لا هاي اوروبا. سلامي عليك. لا ابو سعود، احنا قاعدين نسال العالم الحين عن توقعاتهم حق البطولة، ما سمعنا توقعاتك، ابي توقعاتك عن المنتخب القطري في البطولة. منتخبنا القطري ان شاء الله راح يبدا بحكم انه هو صاحب اللقب السابق، ولكن المنتخب الياباني منتخب جدا افرض نفسه اخر فترة، وهو الاقرب، ولكن احنا نتمنى طبعا ان منتخبنا هو اللي يكون صاحب البطولة الجاي ان شاء الله، يعني نكون احنا ابطال لمدة سنتين باذن الله. باذن الله تعالى. زين، الجمهور، ابي دور الجمهور في البطولة، بيكون له دور. جمهور قطر. جمهور قطر راح يكون رقم 1 ان شاء الله، راح يكون حضور جماهيري ان شاء الله جدا قوي، بحكم ان احنا ليل ونهار شغالين على موضوع الجماهير، فان شاء الله راح تشوفون على قولتهم صعقه. قطر كم جول سجلت في كاس العالم؟ تاريخ كاس العالم. مرة. زين، ومن سجل الجول؟ داري. زين، يبتدي حرف الميم. ميم. ممتاز. منتاري. مال بكره، اسمح لي. الله حيا، هذا كلام الله حيا. يستاهل، وهاي شال نبيك تخليه في القهوة. يستاهل شال، بس عندنا شرط، الشال تلبسه في المباريات. يستاهل مدرج العنابي ولابسه سونيك. يستاهل الكورة. والله وجود مدرج العنابي اتوقع بيكون شيء ملفت النظر حق الجمهور القطري والتشجيع القطري، فاتوقع بيكون يعني كلمة حق مدرج العنابي. بتشجع ولا لا؟ اكيد بشجع. عطني اغنية واحدة حق المنتخب. يلا بلا شوف.